ذلك الانتماء الذي يجذبني إليها بقوة، اشتياقي كبير، الحنين لها بدأ يأخذني إلى مسارات مؤلمة. بدأت أحس بنبضها، تفكيري أسير بها، تلك الجميلة الرائعة بغداد، تأريخ وأصالة، قوة وعنفوان، ما أروع طلتك. مهما زادني البعد مسافة عنك، إلا إن القلب لا ينبض إلا على إيقاع محبتك. كنت وما زلت تلك الراية الشامخة التي ترفض الخنوع والاستسلام لأقدارها. حروب عدة قد خضت، بالسواد توشحت، بجراح تألمت، لكن تلك الابتسامة الرائعة على محياك ما زالت هي التي تمدنا بالقوة للاستمرار بهذه الحياة. تغربنا وما زاد الفراق عنك إلا كثرة اشتياق، فسلام وألف سلام على تلك العيون التي تغرغرت بدموعها اشتياقا لرؤياك. لم نرى العالم أجمعه إلا بغداد، وبغداد هي العالم بأسره. فألف تحية وسلام لك يا أميرة الوجدان، يا كل الأوطان.